Guys، اكلت كل انواع الحلو. يعني اليوم الدكتور عم تقول لي: يومي عامله diet، ما عم تاكلي سكر. قلت لها: يي انا ابدا ما عم شوف السكر، ال diet تبعي كتير قوي. شو بدي اخبركم شو قوي ال diet كان. وبكره الصبح، sorry دكتور، كنافه حطيتها نازله فيها، اكله اثنين كنافه، مش وحده، كمان اثنين. جبت كتير قصص من أوناس. Open them, show me. ايه، لأنه طلع عندي قصص ناقصة. Open for me this one. طلبت قصص، هيدي طلبتها للمستشفى. يعني أنا كان فيني أجيب slipper عادية، بس بتعرفوا إنه المحن يا أصدقائي. مهضومة، I love it. ايه، مريحة، كتير مريحة. شوفي هون طلبت قصص. ايه، طلبت هيدي المنشف، هول المناشف. هيك بتجي. Yeah, I need you to send it to laundry. Yes. Okay, and the other one, show me. ايه، حلو لونهم. طالبة مناشف وطالبة روب، طالبة كتير قصص، بس هيدي طالبة شي matching مع ال slipper. هلا افرجيكم هون. ايه، open this robe. ليك هيدي المعاقة. شو يا مصروعة؟ حلو الروب كتير، بس كأنه اللون غير. بيلبقوا. Okay، طلبت هيدا الروب معه. هيك نشوف شو طالبة من هون. كمان منشفة. Okay، حط put them here, we will send them to laundry or we will wash them here. ايه، كمان طالبة هول المناشف الصغار، مهضومين هول. لا، assorti مع كل شيء، بس مش نفس ال print. صغار. شو كمان طالبة؟ وهيدي كمان مع الروب matching. انا بحب كتير ال slipper تبع Dolce and Gabbana، كتير مريحين للبيت. بس اي وحدة اقولكن اخد على المستشفى؟ يي، طالبة اثنين. I ordered two بالغلط. خلص، بعتي وحدة لجوزي وحدة لإلي، بقول له طلبت لك وحدة. Maybe that one is for this one. Okay، okay، هيدي اكتر matching. Okay، رح اعطي هيدي لجي وهيدي لإلي. Okay، هيدا الروب. Okay، turn it. حلو كمان، matching مع المناشف.